صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم، ونحن على ما قال سيدنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين، وبه مؤمنون ومصدقون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا رب صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها ونور الأبصار وضيائها وعافية الأبدان وشفائها. اللهم يا رب صل على سيدنا محمد في الأولين، صل على سيدنا محمد في الآخرين، صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، صل على سيدنا محمد في كل آن وحين. اللهم يا رب ارحمنا بالقرآن، اللهم يا رب أكرمنا بالقرآن، اللهم يا رب لا تهنا بالقرآن، اللهم يا رب ارفع شأننا بالقرآن، اللهم يا رب ارفع شأننا بالقرآن، حسن أخلاقنا بالقرآن، طيب أرزاقنا بالقرآن، سهل اللهم لنا حفظ القرآن، يسر اللهم لنا فهم القرآن، ارزقنا العمل بالقرآن يا حنان ويا منان. اللهم يا رب اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم يا رب نور بكتابك أبصارنا وألف به بين قلوبنا وأصلح به ذات بيننا وأصلح به ذات بيننا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا رب اجعل هذه الختمة مباركة على من قرأها ومن سمعها ومن أمن على دعائها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا رب اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا سالما معصوما. يا رب لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا رب بارك في آبائنا، بارك في أمهاتنا، بارك في زوجاتنا، بارك في بناتنا، بارك في أبنائنا. اللهم يا رب أصلح حالنا وحال ذرياتنا، اللهم يا رب أصلح حالنا وحال ذرياتنا. اللهم يا رب أصلح حال بلادنا، اللهم يا رب أصلح حال بلادنا، اللهم يا رب أصلح حال إعلامنا، اللهم يا رب أصلح حالنا وحال بلادنا يا أرحم الراحمين. اللهم يا أكرم الأكرمين ويا رب العالمين إنك تعلم حالنا وترى مكاننا ولا يخفى عنك سؤالنا. يا رب إنك تعلم أننا اجتمعنا لأجل إرضائك فارض عنا، اللهم ارض عنا، اللهم اغفر ذنوبنا، استر عيوبنا، اكشف كروبنا، تول أمرنا، اقض حوائجنا، اقض ديوننا، اقض ديوننا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا رب اشفنا واشف مرضانا، اللهم يا رب اشفنا واشف مرضانا، اللهم يا رب اشفنا واشف مرضانا وارحمنا وارحم موتانا واجعل اللهم الجنة مأواهم ومأوانا. اللهم يا رب بارك لمشايخنا، اللهم يا رب بارك لمن علمنا، اللهم يا رب بارك لمن له حق علينا. اللهم يا أكرم الأكرمين ويا رب العالمين لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته.
ولا مبتلا إلا عافيته ولا ضالا إلا هديته ولا حقا إلا أعليته ولا باطلا إلا أزهقته ولا ساحرا إلا أهلكته ولا سحرا إلا أبطلته ولا أيما إلا زوجته ولا مظلوما إلا نصرته اللهم يا رب أنت حسبنا ونعم الوكيل. اللهم يا رب أنت حسبنا ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل في من ظلمنا، حسبنا الله ونعم الوكيل في من عادانا، حسبنا الله ونعم الوكيل في من آذانا، حسبنا الله ونعم الوكيل في من اعتدى علينا، حسبنا الله ونعم الوكيل في من بغى علينا. اللهم يا رب أنت حسبنا ونعم الوكيل. اللهم يا أكرم الأكرمين ويا رب العالمين، اللهم يا أكرم الأكرمين ويا رب العالمين، إنا نشهدك أننا نحب محمدا. يا رب إنا نشهدك أننا نحب محمدا، فأكرمنا اللهم برؤيته في الدارين يا أرحم الراحمين. اللهم يا رب كما جمعتنا في هذا المكان المبارك وفي هذه الساعة المباركة، فاجمعنا بجوار حبيبك المصطفى يا أرحم الراحمين. اللهم يا أكرم الأكرمين ويا رب العالمين، إنك تعلم حالنا وترى مكاننا ولا يخفى عنك سؤالنا. إلى من يذهب العبد إلا إلى مولاه، وإلى من يلتجئ المخلوق إلا إلى خالقه. يا معلم داود علمنا، يا معلم داود علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم يا رب اجعل هذا المجلس والمكان سببا لدخولنا كلنا الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم بارك في الحاضرين والحاضرات، اللهم بارك للحاضرين والحاضرات. اللهم يا رب احفظنا أينما كنا يا أرحم الراحمين، اللهم يا رب احفظنا أينما كنا يا أرحم الراحمين. أسبل سترك وعفوك ومنك علينا يا أرحم الراحمين، أسبل سترك وعفوك ومنك علينا يا أرحم الراحمين. ستر العرش مسبول علينا، وعين الله ناظرة إلينا، بحول الله لا يقدر علينا. ستر العرش مسبول علينا، وعين الله ناظرة إلينا، بحول الله لا يقدر علينا. ستر العرش مسبول علينا، وعين الله ناظرة إلينا، بحول الله لا يقدر علينا. اللهم يا ميسر الأمور يسر أمورنا، اللهم يا ميسر الأمور يسر أمورنا. اللهم يا رب أكرم كل مشتاق الذرية، اللهم يا رب أكرم كل مشتاق الذرية، اللهم يا رب أكرم كل مشتاق الذرية. اللهم يا أكرم الأكرمين ويا رب العالمين. اللهم يا مسهل الأمور سهل لنا الحج والعمرة يا أرحم الراحمين. اللهم يا رب أكرمنا زيارة بيتك الحرام في هذا العام وكل عام برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا رب انزع الحقد والحسد والبغضاء والشحناء والنفاق والرياء من قلوبنا وأعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا رب ارزقنا حسن الخاتمة، اللهم يا رب أحسن ختامنا، اللهم يا رب أحسن ختامنا. اللهم يا رب أكرمنا بالشهادة عند الموت
اللهم يا ربي أطلق ألسنتنا بالشهادة عند الموت. اللهم يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين ارحمنا عند سكرات الموت. يا رب هون علينا سكرات الموت. اللهم يا رب ارحمنا إذا غسلنا أهلنا، وارحمنا إذا كفنونا، وارحمنا إذا على الأكتاف حملونا، وارحمنا إذا ما قبرونا. يا رب وسع قبورنا، يا رب وسع قبورنا، اجعل قبورنا روضا من رياض الجنة، ولا تجعلها حفرة من حفر النار يا عزيز يا غفار. اللهم يا رب من كان من والدينا حيا فارزقه اللهم الصحة والعافية، ومن كان منهما ميتا فوسع اللهم قبره يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا رب هذا الدعاء ومنك الإجابة، فلا تردنا خائبين، فلا تردنا خائبين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا وحبيبنا وسيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. الشوق حركني بغير تردد، والحب أبحر في غرام محمد. فإذا مدحت محمدا بقصيدتي فلقد مدحت قصيدتي بمحمد. شرف اللسان بذكر أحمد سيدي، شرف اللسان بذكر أحمد سيدي، فبذكره نكفى الهموم، فبذكره نكفى الهموم ونهتدي. وإلهنا أوصى، وإلهنا أوصى، فهيا رددوا يا ربي صل على الحبيب محمد. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا ولي الله. تقبل اللهم سعينا بأنوار القرآن الكريم، وبأسرار القرآن الكريم، وبأسرار سورة الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم يا رب صل على سيدنا محمد في الأولين، صل على سيدنا محمد في الآخرين، صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، صل على سيدنا محمد في كل آن وحين. اللهم يا رب صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، ونور الأبصار وضيائها، وعافية الأبدان وشفائها.
اللهم يا رب صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. اللهم يا رب ارحمنا بالقرآن، اللهم يا رب أكرمنا بالقرآن، اللهم يا رب أكرمنا بالقرآن، اللهم يا رب لا تهنا بالقرآن، اللهم يا رب لا تهنا بالقرآن، اللهم يا رب ارفع شأننا بالقرآن، حسن أخلاقنا بالقرآن، طيب أرزاقنا بالقرآن، يسر اللهم لنا حفظ القرآن، يسر اللهم لنا فهم القرآن، ارزقنا العمل بالقرآن يا حنان ويا منان. اللهم يا رب اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم يا رب نور بكتابك أبصارنا وألف به بين قلوبنا وأصلح به ذات بيننا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا رب بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وإلى أرواح آبائه وأمهاته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا رب اجعل هذه الختمة مباركة على من قرأها ومن سمعها ومن أمن على دعائها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا رب اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إلى جناتك جنات النعيم. يا رب نور بكتابك أبصارنا وألف به بين قلوبنا وأصلح به ذات بيننا وأصلح به ذات بيننا وأصلح به ذات بيننا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا رب لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا مبتلا إلا عافيته ولا ضالا إلا هديته ولا حقا إلا أعليته ولا باطلا إلا أزهقته ولا ساحرا إلا أهلكته ولا سحرا إلا أبطلته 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 ولا أيما إلا زوجته ولا مظلوما إلا نصرته ولا مظلوما إلا نصرته ولا مظلوما إلا نصرته. اللهم يا رب انصر الإسلام والمسلمين وأعل كلمتي الحق والدين واخذل اللهم الإلحاد والمشركين. اللهم يا رب أنت حسبنا ونعم الوكيل. اللهم يا رب أنت حسبنا ونعم الوكيل. اللهم يا رب أنت حسبنا ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل في من ظلمنا. حسبنا الله ونعم الوكيل في من ظلمنا. حسبنا الله ونعم الوكيل في من ظلمنا. حسبنا الله ونعم الوكيل في من آذانا. حسبنا الله ونعم الوكيل في من آذانا. حسبنا الله
ونعم الوكيل في من بغى علينا، حسبنا الله ونعم الوكيل في من اعتدى علينا، حسبنا الله ونعم الوكيل في من غلبنا، حسبنا الله ونعم الوكيل في من اعتدى علينا. اللهم يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين تعلم حالنا وترى مكاننا ولا يخفى عنك سؤالنا، ولا يخفى عنك سؤالنا. اللهم يا رب انصر الإسلام والمسلمين، اللهم يا رب انصر الإسلام والمسلمين وأعلي يا ربنا كلمتي الحق والدين. يا رب انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم يا رب يا أرحم الراحمين هون على المسلمين في كل مكان يا ربنا يا الله. اللهم يا الله، اللهم يا الله حرر المسجد الأقصى يا الله. اللهم يا رب يا أرحم الراحمين حرر المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين. أخرج من أصلابنا من يفتح بيت المقدس يا أرحم الراحمين. اللهم يا أكرم الأكرمين ويا رب العالمين إن اليهود اعتدوا يا أرحم الراحمين. صب عليهم يا ربنا سوط عذاب من عندك يا أرحم الراحمين. اللهم يا رب أعلي شوكة المسلمين يا أرحم الراحمين. وحد كلمتنا، وحد صفوفنا، وحد صفوفنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا رب رض علينا والدينا، اللهم يا رب رض علينا والدينا، يا رب رض علينا والدينا، رضهم عنا أحياء وأمواتا يا أرحم الراحمين. من كان من والدينا حيا فارزقه اللهم الصحة والعافية، وارزقه يا ربنا حسن الخاتمة. ومن كان منهما ميتا فوسع اللهم قبره يا أرحم الراحمين، واجعل قبره روضا من رياض الجنة يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر ذنوبنا، استر عيوبنا، اكشف كروبنا، تول أمرنا، اقض حوائجنا، اقض ديوننا، اقض ديوننا، رخص أسعارنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا رب بارك في آبائنا، بارك في أمهاتنا، بارك في زوجاتنا، بارك في بناتنا، بارك في أبنائنا، أصلح حالنا وحال ذرياتنا، أصلح حالنا وحال بلادنا، أصلح حالنا وحال إعلامنا، أصلح حالنا وحال إعلامنا، أصلح حالنا وحال إعلامنا، أصلح حالنا وحال مسؤولينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا من وهبت زكريا الذرية ارزق يا ربنا كل مشتاق الذرية برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا رب اسبل سترك وعفوك ومنك علينا يا أرحم الراحمين. يا ربنا اسبل سترك وعفوك ومنك علينا يا أرحم الراحمين. يا رب استرنا بما سترت به كتابك يا أكرم الأكرمين، استرنا بما سترت به أنبياءك يا أرحم الراحمين، استرنا بما سترت به أولياءك يا أرحم الراحمين. ستر العرش مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا، بحول الله لا يقدر علينا. ستر العرش مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا، بحول الله لا يقدر علينا.
ستر العرش مسبول علينا، وعين الله ناظرة إلينا، بحول الله لا يقدر علينا. اللهم يا أرحم الراحمين ألن ألسنتنا باستغفارك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ربنا ألن ألسنتنا بالصلاة على حبيبك يا أرحم الراحمين. اللهم يا رب اجعلنا من المصلين آناء الليل وأطراف النهار على سيدنا محمد. يا ربنا يا ربنا يا ربنا نسألك أننا اشتقنا إلى حبيبك صلى الله عليه وسلم، فأكرمنا اللهم برؤيته في الدارين يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمنا برؤية حبيبك في الدارين يا أرحم الراحمين. اللهم يا أكرم الأكرمين ويا رب العالمين، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى سهل لنا أمورنا، سهل لنا أمورنا، سهل لنا الحج والعمرة يا أرحم الراحمين. سهل يا ربنا لنا الحج والعمرة يا أرحم الراحمين. أكرمنا اللهم بالوقوف في عرفات في هذا العام وكل عام برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا معلم داود علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، يا مفهم سليمان فهمنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا الله يا ربنا يا الله ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم أحسن خاتمتنا، اللهم أحسن ختامنا، اللهم ارزقنا حسن الخاتمة يا ربنا. أحسن خاتمتنا يا ربنا، أطلق ألسنتنا يا رب. أكرمنا بالشهادة عند الموت برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ارحمنا عند سكرات الموت يا أرحم الراحمين. أكرمنا يا ربنا بالشهادة عند الموت يا أرحم الراحمين. أطلق ألسنتنا بذكرك عند الموت يا أرحم الراحمين. اللهم يا رب ارحمنا إذا غسلنا أهلنا، وارحمنا إذا كفنونا، وارحمنا إذا كفنونا، وارحمنا إذا على الأكتاف حملونا، وارحمنا إذا قبرونا. اللهم ارحمنا إذا قبرونا يا ربنا. وسع علينا قبورنا يا رب، وسع علينا قبورنا. اجعل قبورنا روضا من رياض الجنة، ولا تجعلها حفرة من حفر النار يا عزيز ويا غفار، يا عزيز ويا غفار. يا ربنا تقبل صلاتنا، تقبل قيامنا، تقبل تضرعنا، تقبل دعاءنا، اغفر سيئاتنا، اكشف كروبنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا رب اجعل الدنيا في أيدينا لا في قلوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا رب إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. يا رب إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا رب إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا رب إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا رب إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا، يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
اللهم يا رب تقبل صلواتنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من المحافظين على صلواتهم في أوقاتها يا أرحم الراحمين. ارزقنا الخشوع في الصلوات يا أرحم الراحمين. اجعلنا من القانتين لا من القانطين يا أرحم الراحمين. اللهم يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين، بارك في الحاضرين والحاضرات، اشف الحاضرين والحاضرات، لم شمل الحاضرين والحاضرات، اجمع شمل الحاضرين والحاضرات، وفق الحاضرين والحاضرات، تقبل اللهم الحاضرين والحاضرات، ارزق حسن الخاتمة للحاضرين والحاضرات برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم احفظ بلدنا تونس من الفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن. من أرادنا وببلادنا خيرا فوفقه يا ربنا إلى كل خير، ومن أراد بنا وببلادنا شرا فاجعل يا ربنا كيده في نحره برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وفق اللهم أبناءنا وبناتنا، نجح أبناءنا وبناتنا، اللهم يا أكرم الأكرمين ويا رب العالمين. هذا الدعاء ومنك الإجابة يا ربنا، هذا الدعاء ومنك الإجابة يا ربنا، هذا الدعاء ومنك الإجابة. قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم، فيا رب ها نحن دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم في البدء والختام على سيدنا محمد بدر التمام، مصباح نور الظلام، صلوات ربي وسلامه عليه. الشوق حركني بغير تردد، والشعر أبحر في غرام محمد. فإذا مدحت محمدا بقصيدتي، فإذا مدحت محمدا بقصيدتي فلقد مدحت قصيدتي بمحمد. شرف اللسان، شرف اللسان بذكر أحمد سيدي، شرف اللسان بذكر أحمد سيدي، فبذكره صلى الله عليه وسلم نكفى الهموم، فبذكره صلى الله عليه وسلم نكفى الهموم ونهتدي. وإلهنا أوصى، وإلهنا أوصى، فهيا رددوا، فهيا رددوا يا رب صل على الحبيب محمد. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي ويا قرة عيني يا رسول الله. تقبل اللهم سعينا بأنوار القرآن الكريم وبأسرار كتابك المبين وبأسرار سورة الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين
غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره فيلون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا وسيدنا وحبيبنا ومعلمنا وأستاذنا وقرة أعيننا محمد صلوات الله وسلامه عليه. الشوق حركني بغير تردد والحب أبحر في غرام محمد. فإذا مدحت محمدا بقصيدتي فلقد مدحت قصيدتي بمحمد. شرف اللسان بذكر أحمد سيدي فبذكره نكفى الهموم ونهتدي. وإلهنا أوصى فهيا رددوا يا ربي صل على الحبيب محمد. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله.